لك أن تتخيل أن هذا الذي له باع طويل في تجسيد الفسق والفجور وصيت ذائع في الإساءة لصورة الإسلام والمسلمين، هو من يحاضر اليوم في شرف الصحابة وسيرتهم الزكية العطرة. هذا المنبوذ الذي بعد سفره إلى الولايات المتحدة الأمريكية أطلق سلسلة تصريحات يمدح فيها الشيعة ويقذف فيها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمجد دور إيران في مقاومة البلد الذي يؤويه ويستر عورته. إيران التي لا يعلم لها جهاد سوى ضد المسلمين في العراق وسوريا واليمن وغيرها من بلاد المسلمين، والتشيع الذي لا يعلم له غزو إلا ضد السنة المضطهدين في البقاع التي يهيمن عليها، صار ذريعة كل من يخفي عداءه وبغضه الدفين للإسلام والسنة بالخصوص، فلا يهمه لا صحابة ولا جهاد ولا دين أصلا، إنما هو الحقد الدفين على من أراد أن يجعل منه شماعة يعلق عليها سبب مآسيه. فهل نصدق بعد هذا كله أن من تطعمه أمريكا وتؤويه سيخدعنا بمن خدعوا الناس بشعار الموت لأمريكا، وهي من ساعدتهم على التسلط على رقاب المسلمين في بلدان ذنب مسلميها أن تسلط عليهم جبابرة القوم وطغاتهم؟ فليعلم هذا الخبيث وأمثاله أن المسلمين وإن ضعفت شوكتهم فلا عز لهم إلا بالإسلام الذي مات عليه الصحابة الذين يهاجمهم، لا بالإسلام الذي تريد أمريكا وأذنابها إملاءه عليهم.